السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. معكم ايوب مشماخ، مسير وكالة عقارية بمدينة مراكش، وكيف نوعدكم ديما بالجديد، اللهم بارك. اليوم اجيب لكم appartement في centre-ville في l'Hivernage قرب كافي لوبو. كيف تشوفوا معايا، حنا في espace vert في الجردة ديال العمارة اللي كتكون وكتميز مسبح خاص بها، كيف غتشوفوا معايا في الفيديو ان شاء الله. اما بالمساحه تاع العقار هو 99 متر، وبقاو معايا حتى الاخر باش تقوموا بالزيارة ان شاء الله احترافية او زيارة افتراضية لهذا العقار، وما تزابيوش ويلا معايا. كيف تشوفوا معايا العمارة، l'entrée ديال العمارة تبارك الله غزاله ونقيه. ما شاء الله تبارك الله، شقة رائعة وسط مدينة مراكش، في قلب مراكش، حي الشتوي l'Hivernage. شقة بمساحة 99 متر اللهم بارك، اللي كتكون من جوج ديال الغرف وصالون كوزينة اللهم بارك. شوف لي نعم سيدي تدلاكت، شوف لي الرخام. بالنسبة l'appartement كاينة في الطابق الثاني، في إقامة محروسة مع مسبح و parking sous-sol titré. اما بالنسبة للغرفة كيف تشوفوا معايا، عندها salle de bain خاص بها، la clim centrale، les placards. اما البالكون تبارك الله كبير ما شاء الله. الثمن ديال هذا العقار هو 140 مليون، 140 مليون، centre-ville مخيرة وزويونه، ثمن جد مناسب مقارنة بالموقع. حينتاش كاينين كانوا عندي نيت هنايا des appartements في هذا الموقع دايرين 200 مليون تقريبا، المساحة نفس المساحة اللي كنصوروا فيها حاليا واللي كتكتشفوها معايا. سمحوا لي الضوء ما كاينش حيتاش les lampes حيدوهم، ما كاينش الضوء دابا. وحاجه زوينة ان les placards، ان les chambres كيتكونوا بجوج كيتميزوا ب les placards خاص بهم. والحاجة الزوينة في هذا العقار هو ما كاينش ال vis-à-vis، يعني اطلالة رائعة على حي الشتوي، شارع حي الشتوي او l'Hivernage. Même pas 2 دقائق على رجليك الام افوني، كيف تنقول لها اوتيل ديال كريستيانو. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واي تساؤل كيطرح في الاذهان ديالكم اتصلوا بيا عبر الرقم اللي كيظهر لكم في الشاشة ولا الانستغرام، وحنا غنكونوا رهن الاشارة ديالكم. ساعة سعيدة ونهاركم مبروك.